يا الله، السلام عليكم شباب، شو صحتكم وشو احوالكم؟ رجعنا لكم فيديو جديد عن طير الحمر. هذا ما لحق يروح وياه هنا، هذا الخضراوي لان كنت الولد طبعا ما ادري بيه هنيك الباقيات. تعرفون احنا بقى بس الفعل وطيرتين في طيرين يعني تجي تقلبن هناك اليوم الهوا شرجي يخبل. هسه طير التور هم ما حد مطير هنا ابد، بس واحد هنا انا مطير. بس واحد هنا مطير، ما حد يطير، كلها تخاف بالهواء. يعني تخاف اذا حاط لك طير يطير. هذا باقي هنا بواحدة يطير خطية، يدور على ولايته حتى يروح لها. قطعة شوف هي طبعا الطيور راحت، قطعة شوف هي هزيمتها مو منا، بس راحت بالهواء، هزيمتها منا. بس شوفوا هسه قلبت من هنا ذيك الطيور جتي شوفوها جاية تقص بالهواء، مدري جاية تقلب هناك. لا ذي جتي فوق قصة الهواء جتي راحت رجعت. ذيك جتي يعني يمكن راح كل ما تصل مسافة يمكن تفتر وترجع ما تجي. هذا الخضراوي شافه، هذا الخضراوي لعلمكم ابيع الطير كلها وما ابيعه من قد ما طير قوي. صحيح شكله نشاز، بس انا عادي ما يهمني الشكل، ما يهمني لا شكل ولا بطيخ. هذا هو طير قوي، شو اسوي بالشكل اذا هو طير عاوي؟ صحيح. شوفوها فردين اثنين من هذول، هذاك الشامل اعتقد فرد خطيه، هذاك رجع انقلب الهواء، هذا رجع ذاك طلع الهواء، هذاك لأن الطيور. ذاك الشاملي فوق ضرب واحدة راح خطية التور. والله جنحين الشاملي بوحدة يريد يتونس، الشاملي يريد يتونس. ويسوني قاعد شاملي راح ليغاد هاك شوفوه هذاك. شو السالفة؟ هذا الطيور رجع، عليه خطية يتونس بوحده، يجوز عاجبه يطير بوحده. طير التور هم التور اذا طيرتها عنده غربة ما راح اطيرها قاعد، الغربة دائما اطيرها بالفصل وياها، بس ما راح اطيرها وياها. تعرفون ليش؟ لان هالمرة التور راح تنزل نزلة كلش قوية راح تنزل نزلتها. يعني ادري بيها بهيج هوا التور لا تحب تنزل تروح تمشي تروح تعبر، ما تحب تبقى يمي. اشوف لكم وياها يعني مو مثل هاي التور هيك يعني تظل فوق قاعد، لا تروح تمشي. بس اشوفكم التور شلون تصير. خبطت ويا التور والله الحمر. خبطت ويا التور. خبطت بس تقولوا له طلع له تور، لا ما طلع له، خليها ايه هلا غوضي. مو ستار يمكن ما اشوف اني من نار. جت الحمر جت والله عيب اذا جابت تار وياها، والله عيب. لا ما جابت، هذا الاشعل الاصفر مالتي، الاشعل الاصفر مالتي
رجعت على التور، رجعت عليها. غلطت يلا غلطي. التور هزمت، غابت، افترت منك. ضيع التور. هذا خبط مطار حاليا. زوملكم حمر ملصت. ايه الحمر ملصت ظلت ويا التور. مو ايه ذنيش فوقها هن، شوفون ذنيش راح يملصن. هسه راح يرجع من جديد، راح يرجع نقبضن. شوفن خواتن جني ملصن جني، شوفوهن مطير عليها الاعتماد. هاي 3 انا الطيور هذيك الطيور الباقية. بس شوف خواتها تجي ما تخبط ويا الطيور بعد، مو راضي يجن الطيور جن. خلينا نشوف هذا خطأ. هذا يا هذا مو فصل، بعد بيها فصل، هي تريد تطير. يعني هي قصدي هي بيها بعد تريد تنهزم. سوف تحط خطأ يعني اذا طير التور صدق قد تونس، يعني التور اعتقد تطول بالهزيمة مالتها، تنزل نزلة كلش قوية، وللعلم انا لا فاردها ولا شايل بيها حلة، بالعكس انا مرقمة للبرج ترقم بالهلال. ما يخطن ابد اذا ما يتاكدن ذنه لايفن. تعرفون طير من يخبط اكثر راسه، ما يرجع يخبط الجوق اذا طلع، ما يخبط اذا ما يتاكد ذنه لايف لو لا. الدور هيش طبيعتها. تروح جنحين الا راحت. ركبوا الجو ولا مطير يونس الحمر. وفيديو الاخ للتور، لو ما اريد اسويه فيديو واحد اثنيناتن صار مو حلو. حتى العالم تقول ما تتونس. طلع الشامل راح يعني راح الشامل ذاك يطير بواحد الطير حب يتونس يدق قال له بطل. انا متتشي خال ايد هنا واما تيد لخ هنا وجايبها عليه. فنس وين تروح؟ جنها جنتي هسه راح تجي. فوق النخل جدي راح ترجع تقلب وتروح. شوفوها اعرفها طيور اعرفها. راح بس الغربة تور ما راح تجي، ما راح اطير الغربة ياها. هسه تشوفون بالفيديو الجاي عندي فيديوهات صيد يا ويلي شلون فيديوهات. بس انا ما جاي انشر، جاي انساهن والله. هسه شهر انتو وياهم تدللون 4 من 3 فيديوهات مال صيد. تعال حطه خلنا اقطع الفيديو. طبعا انا مطيرها هونك من قبل، يعني من صورت لكم اياها انا مطيرها قبل تقريبا 10 دقائق هيج. لا يا 10 دقائق معود، قبل 5 دقائق هيج جوز اقل. شوف جاي جن يلا خل اختم 10 دقائق يلا. ربيع حيل.
شنو؟ ما تنزل، ما تحط عطول شافت هوا الطيور تريد تطير. البارحة الحمر ما مطيرها يعني، بس هيج فريتها قليل ونزلتها. نسيتها والله، ظلت النهار كله فاتحة التور، يعني جديات نسيتها. ظلت النهار كله فاتحة التور. وشنو التور اخذ اندشر عالمي، صدق عالمي. الطيور شوي خلينا نبدل مكاننا، هذا الهوا من هنا. كلش حلو هذا، ولا غريب كان قبل. هذيك علاقة هنا. زعل من علي، من اخليه هنا كذا، افتح لي الباب خليه يطلع هذا غريب. هذا غريب. هذا جبناه. هاي الجوزية خطأ انكسر جناحها. هذا طار. تعال انزل له. يلا انزل. متعبني الحمر، ابد متعبني. اي شوفوا متعبني. خوش طيور. الله يعين. تحياتنا لكم، مع السلامة، باي. يعني الفيديو راح يطول، راح يظل كل ساعة طائرات ونازلات. تحياتنا لكم عيني، باي.